السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه في قناة الطبخ للجميع؟ احنا دلوقتي هنعمل طبق سلطة، بس مش طبق سلطة وخلاص، لازم يكون فيه كل فوائده علشان ينافس الامراض اللي طالعة ديت. عندنا هنا طبق السلطة مكون من 5 الوان، اول لون البرتقاني والاحمر والاخضر والنبيتي والابيض. احنا هنسلق البنجر ده نص سلقة، مش سلقة كاملة. وهنبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. هنبشر الجزر دوت، نبشره كده. وهكمل تبشير وارجع لكم تاني. بعد ما بشرنا اهو الجزر، عندنا هنا بروكلي هنفصصه. اهم حاجه البروكلي والبنجر. البنجر اللي هنقطعه كبير، لازم نقطع كل حاجه كبيره عشان يكون ليها فوايد. ولازم طبق السلطه ده يكون في اي سفره. ورجعت لكم تاني يا حبايبي. بصوا، بعد ما قطعت السلطه اهيت، احنا نحاول نقلل من الطماطم ونزود في الخضار، ونكبر ده كده شويه بنجر عشان يكون فيه فوائد. ودوت معانا محلول ميه وخل وزيت، وده كمون وملح، وهنحتاج ليمونه. ودي كده هتبقى احلى سلطه لازم تتعمل، ولازم يعني اي حد بيدرس او كده يعملها عشان بيساعد على التركيز. حط ده كده كله ده في بوله غويطه. وما ننساش التوم، لازم نقطع التوم صغير ونحط. انا حاطه اهو دلوقتي توم، وانا بقطع السلطه قطعت التوم معاها. بصوا، بعد ما حطينا اهو السلطه كلها في بوله اهيت، هنحط بقى ايه؟ قلنا المحلول بتاعي متكون من ميه وزيت وخل. عايزه اقول لكم ريحتها حلوه قوي السلطه، يعني شكلها حلو يفتح النفس. وعندنا ملح بتاع ملح وكمون. ونقلب كل ده. نحاول نقلبه كويس ونعمل الليمونه والعصاره. عايزين تعملوا نص ليمونه كامله عادي. انا عن نفسي هحط ليمونه كامله. ورجعت لكم تاني بعد الشكل النهائي اهوت. لكل بنت بتذاكر، بنوته صغيره بتذاكر، تعمل الطبق دوت عشان ده بيساعد على التركيز. يعني انا ما بعرفش اذاكر خالص غير لما اعمل الطبق دوت، ماشي؟ وسهل